الشغب اللي كان البارح في ال terrain. شوف شوف السنغاليين، شوف باش تفهموا واحد القضيه، راه كانوا معاهم جزائريين، تشدوا حتى جزائريين مخشيين في وسط السنغاليين وكيضربوا في البوليس. شي سبعة تاع الجزائريين و 18 السنغالي اللي تشد. شو اصاحبي، شو كتيضربوا فيهم؟ شوف شوف بنادم اصاحبي كتيضرب. دابا واش هادو اصاحبي ترحب بهم في بلادك؟ دابا هادو تدخلهم لل terrain تاع مولاي عبد الله؟ هذا والله يا خويا نعطيني ما عرفتش، نعطيه تلفازه صغيرة قدام ال terrain تفرج فيها، والله ما يدخل هذا بالله. والله يا خويا هاد الشعب هذا ما يدخل دينهم هاد السنغاليين هاد، وماشي غير هما، كلهم كلهم اصاحبي كلهم، مصريين، جزائريين، توانسه، الزمر كامل، الزمر كامل. وحق الله نكون انا كدولة ندير لهم الفيزا ونطلع ديال امها السقف، ما يجيش شي واحد للمغرب. اللي بغى يتفرج يتفرج في بلادو في تلفاز دارو. من الاخر اصاحبي، وانت ترحب بهم اصاحبي وتجيبهم وتيرسوا لك اصاحبي في les panneaux، وتيرسوا وتضرب لك في البوليس تاع بلادك وتخسروا في السلوكه. هذوك اللي تشدوا كلهم خاصهم يخلصوا، كلهم خاصهم يخلصوا. الله يديهم ما رجعوا لبلادهم وما خلص هادشي اللي هرس. من الاخر باش بنادم يتربى، باش بنادم يتربى من الاخر اصاحبي.